اختي، شو صار معك؟ كنا قاعدين بالليل، سمعنا صوت صفرة الصاروخ، قعدنا هيك خيفانين، بقى فجأة وقع فوقنا. شوف شو عمل فينا، الله لا يوفقهم يا رب. هذا شغل، هذا ما بخافوا الله. طيب وين شو عاملين لهم؟ نحن شو عاملين لهم؟ نحن قاعدين ببيوتنا، ما بيخافوا الله. أطفال فزعت، ما بعرف شو بدي أحكي، ما بعرف. يا ويلهم من الله. شوفوا، شوف دمار، فوت لجوا تفرج. لا وقعت فوقنا طفل تدمر، ما حرام.